السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. اليوم جيت باش نجرب معكم واحد لافارين، واحد الدقيق شريتو ديال لي بريوش. غادي نوريه لكم. لقيتوه هكا وقلت نجربو ندير معكم هاد التجربه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الوقت. كما كتشوفوا هنا فيه بريباراسيون دي مينوت، يعني 10 دقائق، ولا كويسون 15 مينوت، يعني في الطياب ديالو غادي يجلس 15 دقيقه. وبالنسبه لي بريوش فيه 12 وحده، يعني هاد الكميه غادي دير لك 12 وحده. بالنسبه ما عرفتش الحجم راه تيبقى يعني تاع اي مرة شنو غدير فيه. كما كتشوفوا سميتهم بريوش ماروكان، هما مخلطين، ولكن في زانغريديون اجوتي كتبين هنا 220 غرام ديال دو تياد، وكتبين 30 غرام دو بور دو. في لا بريباراسيون اشنو لي كونساي ديال لا بريباراسيون؟ دايرين هنا دون ان سالاديي. جو ميلونج لا بريباراسيون avec le beurre fondu et l'eau tiède. ديجا غادي نخلطوا الماء 200 غرام ديال الماء و20 200 غرام و20 ديال الماء. انا عبرتها في الميزان، درتها في واحد الكاس ودرتها في الميزان باش عطاتني 220 غرام. وغادي نخلطوها. قال لك جو ميلونج لا بريباراسيون افيك لو بور طوندو لو تياد. غادي نخلط الماء مع الزبده et je pétris pendant 8 minutes à la main ou à l'aide d'un robot à vitesse moyenne. يعني هاد الزبده والماء غادي نخلطوهم تينسجموا مزيان، يا اما باليد يا اما بواحد يعني الروبو ولا لو بيتران، ولا شوفوا نتوما شنو عندكم. و قال لك حتى تكون سميتو حتى تكون يعني مخلطه مزيان. عاد جو ديفيز لا بات، عاد هنا كنزيدو جوسكا كو لا بات سوا ليسي هوموجين، يعني ما تكونش ما قاصحاش وما تكونش جاريه. puis je la couvre avec un linge et la place dans un endroit chaud pendant 15 minutes. ملي كنكملوها يعني كنديروها 15 دقيقه. انا غادي نتبع هاد المراحل كاملين اللي قالوا نتوما كتشوفوا. هاد المراحل كلهم غادي نتبعهم، وغادي نشوف واش بصح غادي يطلع ولا ما غاديش يطلع، لانهم تيشكروا فيهم. هانتوما بالنسبه ل ديزانغريديون ها هما كاملين. سكر كتبين فيها غران دو سيزام، لا بودر ديال لي جو، بودر دو لي كريمي. قالوا لك حتى كاينه الخميره الساش، كاينه لي غران دانيس، كاين لا فارين، وكاين لاسيد سيتريك. وقال لك بو كونتينير دي تراس دو سوجا، يقدر يكونوا فيها لي تراس ديال السوجا ملي كيطحنوا بدوك الماكل. يقدروا يكونوا مثلا طحنوا السوجا من قبل وعاود طحنوا هاد لا فارين، هذاك الشيء باش يقولوا بو كونتينير لي تراس دو سوجا. اي دي فروي ا كوك. غادي نجربها، فيها 500 غرام كما كتشوفوا نتوما هذه. المهم غادي نجربها قدامكم وغادي نشوفوا اشنو غادي تعطينا. غادي نحلو. بسم الله. غادي نخويا في هاد لو سالاديي. هانتوما كما كتشوفوا معايا، كنتو كيبان لكم راه فيه الزنجلان، ها هو تيبان ليا فيه هنايا. اول مره تنشري هذه، يعني قلت غير تجربه وخلاص. تيبان ليا فيها حتى السكر، يمكن شي حاجه كتبري، يعني يمكن واش السكر. وتيبانوا ليا فيه حتى النفع، شويه النفع تيبان ليا فيه. غادي نجرب نشوف. الملح ما تكروش الملحه، ما عرفتش. هاني غادي ندير الزبده وغادي انا ما غاديش ندير الماء كله حيت ما عرفتش بالضبط هاد لافارين كيفاش ندير معاها. يعني قالوا 220 غرام، ولكن انا ما غاديش نكملها. واحد الريحه بعدا كنخلط والريحه ديال النافع والزنجلان تطلع.
انا غادي نخلطها وغادي نرجع معكم ان شاء الله. ها هي كملتها، يعني دلكتها واحد شويه. انا عارف 220 غرام هادشي اللي عطاتني في العجينه. دابا قالوا غادي نخليها 15 دقيقه، وغادي نجي باش نصوب منها الكويرات. هنا قالوا اونفيرون 60 غرام بار بول، يعني 60 غرام في الخبيزه، ولكن انا ما غاديش نتقيد بهذا الشيء بهذا العبار، لانه غادي ندير داكشي اللي يناسبني انا في العبار، وعاد باش نخليها تخمر. ومن بعد قال لك خصها تدهن بلو جون دوف باصفر البيض. المهم غادي نطبق. vous pouvez ajouter des grains de sésame ou des perles de sucre sur le dessus des brioches avec avant cuisson. يعني اللي بغى يزين بالجنجلان ولا لو سكر يقدر يزيدو. المهم انا راه غادي نجربها وكلشي قدامكم باش تشوفوا واش غادي يطلعوا نيت هكا ولا ما غاديش يطلعوا. يعني غادي نغطيها ونتلاقى معكم ان شاء الله من بعد. خليته 15 دقيقه كما قالوا في لو باكي. غادي نكورو. صراحه نشوف الخميره باقي ما طلعتش فيه بزاف. غادي ندير غير كويرات صغيورين. هيا كدا كنديرهم. هما قالوا 12. غادي نشوف شحال غادي تخرج ليا يعني في هاد الكويرات الصغار. هذه بقات ليا كبيره شويه. تقريبا هادو وحده جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود الكويره اللي خرجت ليا. ها هما غادي هما قالوا 12 بعدا هما صغار درتهم صغار. غادي نغطيهم تقريبا قالوا 20 دقيقه وغادي ندهنهم بصفرة البيض وغادي نطيبهم ونرجع معكم ان شاء الله. هاني خليتهم 20 دقيقه اللي قالوا. خليتهم كاع اكثر حتى تبان ليا فيهم الخميره قليله. دابا راه خمروا بانوا ليا خمروا. غادي ندهنهم. شعلت الفران. غادي نديرهم مباشره. نكمل
غادي ندير عليهم شويه ديال الجنجلان. صافي غادي ندخلهم للفران ونتلاقى معكم ان شاء الله ملي يطيبوا ان شاء الله. ها هما ملي خرجتهم باقيين سخان تحت ديالهم، هما عاديين الصراحه، لكن غادي نحلهم من الداخل باش نشوف كيفاش كيجيو، باش نسحكم بهم ولا لا. ها هما المذاق ما عرفتش، مهم بالنسبه للعجينه ضروري انها تكون جاريه اكثر من هكا. كيبان لي فيهم مهم نصائح اللي يمكن نعطي انكم ما تقيدوش بالماء اللي قالوا لكم والزبده، ضروري تكون جاريه اكثر من يعني من هكا، لان بانت ليا ماشي مسفجه من الداخل كما كيكونوا الكريسات. نتوما الكريسات المذاق فيهم صراحه المذاق زوينين، غير بالنسبه للخدمه خصهم يكونوا جاريين اكثر. الوغ المهم الا عجبتكم النتيجه كنصحكم تجربوهم. كما قلتوها كما شفتوا راه ما كياخذوش وقت، يعني كنزيدوهم غير الماء والزبده، ولكن الخدمه ديالهم خصها تكون يعني بحال الخدمه ديال الكرسي تنخدموا حنا، انهم يتخدموا مزيان ويكونوا جاريين. اما بالنسبه للمذاق راه المذاق زوين، يعني تنصحكم انكم تجربوهم. وصلت للنهايه ديال الوصفه، كنتمنى انها ترقكم، وكنتمنى من الناس اللي باقي ما اشتركوش معايا في القناه ديالي يشتركوا ويفعلوا الجرس، وما تنساونيش من طبيعه الحال دائما من جيم، لانه كيف العاده كما تنقول هذيك البصمه هي اللي كتخلي لا فيديو انها تشاف يشوفوها بزاف الناس. تنقول لكم عرفتوا لكم مبروكه. غدا يمكن عندنا حنا رمضان، ما عرفتش واش الحد ولا الاثنين، المهم رمضان مبارك كريم، الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه، وباش ما تمنيتوا مغفره الذنوب والعتق من النار. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.